السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن مادة هي تعتبر مكملة للستاتكس، كأنك تحكي عن انتجريشن الستاتكس بطريقة مفصلة أكثر، بطريقة أعمق. طبعا في أشياء جديدة، تفاصيل جديدة. هاي المادة اسمها ميكانيكس. بجوز بعضكم شاف الخرائط الذهنية اللي حطيتها أو خريطة ذهنية اللي حطيتها عن مواد الهندسة المدنية. زي ما شايفين الميكانيكس والستاتكس هن بنص الخارطة الذهنية، لأنه هن بيطلع منهم كل مواد الهندسة المدنية. عشان هيك نحن بندرس بالميكانيكس كثير أشياء. ندرس فيها مثلا أولها إنه كيف الفورس أو اللود بيأثر على أي أوبجكت، وكيف هذا الفورس واللود بيعمل نحن ما بنسميه ستريس وسترين. حتى بيعمل انترنال ستريس وسترين، يعني مثل اللي بنسميها ستريس ديستريبيوشن جوا الاوبجكت نفسه. بيصير في ستريس كونسنتريشن اللي هي بالزوايا، وكيف ممكن هذا الستريس ياثر او يعمل شير فيلير اللي هو خلينا نسميه القص، او البندنج فيلير، هذا البندنج فيلير، او الشير فيلير مثل قص. وغير هيك بندرس حتى المومنت دايجرام والشير دايجرام، هذا كله مهم، بدخل بالتسليح وين تحط الحديد بالكونكريت. وغير هيك نحن كمان نتعلم الريزيدوال ستريسز كيف نحسبها، اللي هي الستريسز بسبب انه التمدد الاوبجكت هذا او الشيء تمدده وتقلصه بسبب الحراره. طبعا الابلكيشنز تاعت الميكانكس او ليش نحن بدنا اياها، هذا الشيء واضح جدا انه الميكانكس هي اصلا عباره عن كل الهندسه تقريبا تدخل فيها. يعني نحن بالميكانيكس بنحسب البولت شير فيلير، مثلا لما تعمل بولت كونكشن لستيل، هذا الموضوع بدخل فيه الميكانيكس. لما تعمل لود ستريسز، لما تعمل اللي هو الليفت او الاليفيتر او اللي بنسميه الاسانسير، على الزوايا فوق لازم تحط اديشنال ستيل اللي بنسميها دايجونال عشان الستريس كونسنتريشن، هذا ميكانيكس. فتحات اللي بالوقت الصبي بالسلاب كمان، يعني بالزوايا بكون في ستريس كونسنتريشن بنحط لها حديد، هذا جاي من الميكانيكس. كل هذا داخل من الميكانيكس. طبعا هذا كل شيء حاولت الخصه عن الميكانيكس. بالنسبه لي هي اصعب ماده بالهندسه، بس هي من اهم مواد الهندسه. يا ريت الطلبه يعني يحاولوا يحرصوا قد ما بيقدروا انه يطلعوا من الماده هاي فاهمينها 100%. ويعطيكم العافيه.